أكلة النهاردة مفيش حد يختلف عليها، يعني لا صغير ولا كبير. والنهاردة هعملها لكم بالطريقة المعتادة بتاعتي، وصدقيني مش هقولك انسي اي طريقة، بس هقولك جربي الطريقة بتاعتي في عمل صينية الفراخ. اكتر حاجة بتتعمل في بيوتنا كلنا وكلنا بنحبها، بس كل شيخ وله طريقة. زي النهاردة كده في طريقة صينية الفراخ، واوعدك ان انت هتدمنيها، يعني هتعملي الطريقة دي على طول. طريقتنا سهلة وبسيطة، وبتتعمل ني في ني، وبتستوي على البوتاجاز يعني 3/4 سوا. اي خضار انت بتحبيه هتحطيه مع الصينية بتاعتنا، جنب شوية رز بلسان عصفور، ولو حتى بشعرية زي ما انت عايزة. بس اوعدك ان انا هخليكي تاكلي صينية بطاطس بالخضار والفراخ تحلفي بيها. الوصفة كاملة على اليوتيوب.